السلام عليكم، مرحبا بكل متابعين chaîne لمتنا في كوجينتنا، ان شاء الله تكونوا بالف خير. اليوم وكالعادة باش نحضروا مع بعضنا ان شاء الله دباره العشاء انا والوالده. كيف العادة ان شاء الله باش نوريكم بدباره سهلة وبسيطه. عايش نحوالكم الناس الكل، وان شاء الله رمضانكم مبارك وتصوموا بصحة البدن. اليوم ان شاء الله باش نحضروا شقان فطر انا وولدي، وان شاء الله ينال اعجابكم. وان شاء الله تجربوه ويكون ناجح معكم زاد كيف كيف. الطريقة راهو الطريقة الاعتيادية نتاع تطيب كل عائلة في دارها. به بالنسبة لهنا شنو باش نعملوا يما؟ اول حاجة باش نطيبوا لهنا تشيش، باش نعملوا تشيش بالشويبي. به لهنا انا حط نبديكم هكا المكونات، وبعد تالي تو تلقاو المكونات في بتواصل في الفيديو. به لهنا عندنا التشيش مش نعملوه بالشويبي. هذا الشويبي نظفناه كالعادة وصمتناه. به وعندنا لهنا راس بصل واربع سنات ثوم. به تشيش بالشويبي تجموا تعوضوا الشويبي بالقرنيط والا بالمبسيكه زاد كيف كيف. الفايدة وكسمطناه وسلخناه، نحينا منه هذيك القشرة الكحله، وهذايا المستلزمات نتاع التشيش. وعندنا غاديكا كعيبات وراطه. به ريتو يجي نوريكم حاجة لتقشير الصفاقسيه كيفاش اذا قشرت امي الحق. هاكم ريت التقشير نتاع حنا نحيو هذيك الخشومه ونعملوها على جنب. فما شكون يشق الكرش على جنب. عندي صديقي في المنستير ما يقشروش كيفنا، تحياتي محمد علي. به منصابك معنا شوية كعيبات الحوت. باهي وعندنا مشي نعملوا سلطة مشوية ومشي نعملوا سلطة خضراء، سلطة الخضراء العادية. ممكن نزيدوا شي كعبات بريك، قلنا مشي نزيدوا كعبات بريك بالتن. ايوا تو ان شاء الله مشي نبداو نعملوا تشيش. باهي نبداو مش نعملوا تشيش، donc خلينا نحولوا مع بعضنا للغاز. تو مش نبداو نطيبوا تشيش. باهي لهنا اول حاجة نشعلوا الغاز، نخليو النار نتاعنا ضعيفة. ايوه نبداو نصبوا الزيت. donc احنا نعملوا بالعين، نجم تكيل بحكة هريسه صغيرة. تعمل كيله يعني؟ كيلة. كيله زيت. باه. نصبوا الشويبي والبصله، بسم الله. هيك يا بصله قطعتها هنا جيت مزيانه برشا، ريتو التقطيع نتاع الشيفانه. وهذيكم الطناجر اللي سبق وانا وريتهم في القناة في فيديو سابق، اللي انه هذيكم 12 l'inox جدد اللي شريناهم باش نطيبوا فيهم اول مرة، وكي ماما دشنتهم. باهي شنو باش تحط اخر؟ نعملوا شوية ملح، ما نملحوش برشا خاطر الشويبي مالحين. باهي. ونخليهم يشكشكوا شوية. ما بين التشيش قاعد يشكشك شوية، امي دبلت عليا قالت لي نعملوا السلطة المشويه. باهي بالنسبة للسلطة المشويه احنا الفلفل مش نشويه على الكانون، مش نشويه على الفحم. عربي. اي عربي. باهي وبالنسبة للبقيه البصل، وين هو البصل؟ ها هو. بالنسبة للبصل باهي والطماطم والثوم ماشي نخليهم في القلايه الهوائية. القلايه الهوائية هذيك اللي تعرفوها العادة، juste نوريها لكم هكايا. انا قليتي راهي مولينكس، لكن للاسف الاسم نتاعها تمسح. هنا دار مولينكس عايشكم عملونا اسماء لانها تلصق. باهي باش نحطوا هذايا في القلايه الهوائية. جيت عاوني طيب. باهي انا في الاثناء خليت الكانون يشعل باش نشوي الفلفل. هاكا العملية راهي تصير بسلاسة. هذو باش نخليهم في القلايه الهوائية على 180 درجه، يقعدوا تقريبا قداش يقعدوا حتى يطيبوا برا، حتى يطيبوا. باهي وشوية الثوم، كان حطينا الثوم في المرة. هاكا الفلفل هيك على حلول الفلفل الليلي والفلفل الحر اللي لهم مش حر، هو المحل هذايا مسكي تقريبا. نحطوها على 180، 180، أسرع وقت، نحطوها 20 دقيقة وبعد تالي عينا ميزان. نرجع تويكا للتشيش اللي خليناها يتقلى. شنو مشي نعملو تويكا يا ماي؟ نطيبو كنعصرو الثوم قبل كل شيء باش نبدا تجيب لينا. اللي عطيناها l'astuce في فيديوهات سابقة راهو. المهم نذكروه ما نسيناش. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. الله الله. توا نصبو فلفل أحمر، نعملو لازم مغرفة ماكلة. مغرفتين قهوة ولا مغرفة ماكلة؟ مغرفتين قهوة مكومين تجيكم مغرفة ماكلة قد قد. هيك فلفل احمر لمتنا في كوجينتنا، فلفل حلو زينه. ها شوفوا ما شاء الله. مغرفة تروية. لمتنا في كوجينتنا زيدا كيف كيف. كركم ما نكثروش خاطر ماذا يجي احمر شوية. فما شكون ما يعملش الكركب على فكرة في التشيش. juste هكا باش يفوح. اي شوية فلفل اكحل. نبخو شوية ماء. نمرقوا شوية ما يعني. تخلط. اي خلينا نتعلم. مغرفة ماكلة مطم. طماطم حكة. اي تو نزيدو نخليوه يشكشك شوية. قبل شوية وبعدين نمرقو. ثم عباد يعملوا يزيدوا الحمص مبلول ولا جلبانة. جلبانة. انت كما تحب، احنا ما نعملوش لا جلبانة ولا حمص. اللي يحب يعمل يعمل. اللي يحب يعمل يعمل. وتوا تشيشنا قلة وتريقت باش نمرقوها. نعمل هكا بريك نص كوب ماء ونخليوه يشكشك. ما رشوش التشيش تويكا الا ما يغلي الشويبي. مش لازم يطيب حتى 100%، مش لازم يطيب الشويبي، juste يتقرص شوية نقولوا احنا، وبعد رشو تشيش. تو نوريكم عاد كيفاش رشو تشيش. تشيش لمتنا في كوجينتنا. نخليوه هكا يغلي وبعد نكملوا بقية المراحل. وتو نملحوا الحوت. كعيبه هذه خليناها للمسيو خاطر ياكل المسوس، وهذا ان شاء الله مش نملحوهم. قبل السلطة قلنا نملحوا الحوت. الحوت لازم يتملح على بكري باش يجي القوم تاعو بنين. باهي ما تملحوش برشا وكا عينكم ميزانكم. واللي ياكل مسوس مش لازم يحط الملح، تفاهمين؟ ما والحوت تنجموا تعملوا لي ساعتكم راهو. هكا خليه يتملح خاطر ياسين ما يحبوش مسوس. اي انا ما نحبش المونه مسوسه بصراحة، خاصة في رمضان. وكل الحويتات شرحناهم راهم، وريهم التشريحه. الفاح يدخل فيهم بعد. امي بدات تتحضر في السلطة الخضراء، قلت لها الناس الكل تعرف تقطع السلطة، قالت لي لا خليني نوريهم كيفاش يقطعوا السلطة. فما الناس ما تعرفش، اي بالحق، هما خاصة العرايس وبنات تو ما يعرفوش. بنات تو تنجموا تحكي ثم وراهم. اللي يعمل خشينه وثم اللي يعمل جويده هكا، هذه هكا الزمنية هذه. سلطة امي زمنية. ثم الخشينه. ايه هاكا احنا اليوم خيرنا ما نعملوش انا نقول لكم ما غير خس مش نعملوها خضر هكا. انا نقول لكم عجبتني حاجة شنو هي، انه امي بنت اختي ديما تعمل المانيكير وما لقاتش باش تنحيه. وتحية على البيه وبنات اخوتي الاخرين، دارين، نادين، نوسه. أيوة. النوس وقميره الصغرونه ان شاء الله، ويوسف جاي ثانية، حصيلوا ربي يوصلهم سالمين وربي يحفظهم ان شاء الله الناس الكل. باهي السلطة الخضراء هذاك هو التقطيع نتاعها كيفاش باش نقطعوه. عندنا لهنا الخيار، الفلفل، الفجل، الطماطم، عليها عصره قارص، شوية فلفل اكحل وشوية ملح وشوية زيت زيتونه. مش باش نوريكم النهاية، هذه من البديهيات من غير ما نطول عليكم الفيديو. نعملوا طلع على سلطتنا اللي قاعدة تتشوى في ال air fryer. باهي هنا كنقلبوهم هيك، تشيشنا قاعد يغلي، سلطتنا قاعدة تتقطع، وبديت نعمر في الكينونه قاعد يشعل. حصيلوا توسعوا بالكم وتبعوا النهاية. باهي بسم الله، يجي من هوني هكا. نزيدو شوية ماء باش المرة يغلي. حنا نطيبو بالماء الماجل راهو. ونشوفو شيشنا. نعملو على كل شخص مغرفة. بسم الله الرحمن الرحيم. واحدة، اثنين، ثلاثة. احنا 4 أشخاص نعملو 4 مغارف، ونزيدو مغرفة للبركة، يجي شي حد على غفلة. احنا ما عندنا حد يجينا، كان تجي شي أختي تجي من غير موجب. حاصيلو باش باش نعملو تو. مرحبا بها. خلطو هكا هذا هكا ونخليوه يطيب. هكا تشيش رشو بكري مش كيما الشربة باش يغلي بزيت، باش نحى منو هكا القلتة ويجي بنين. باهي نغطيو هكايا تشيشنا، أموره واضحة. juste من بعديك هكا باش نزيدوه رشة نعناع وقرين فلفل. هنا بديت نشوي في الفلفل كالعادة، الكانون نخليه حتى يزهمر، يعني حتى يحمر، وبعد كده تشوي الجرينات الفلفل هكا بالطريقة العادية. هذايا مثلا جرين، هذايا طاب، هذايا طاب. لهنا مش نمشي نحطهم في كسرونه ولا في بلاطة ولا في حاجة، ما نحطهمش في sachet. انا راني ضد اني نحط سلطة في ال sachet، نحطها في حويجه نغطيها يرجع عليها العرق نتاعها باش نجموا ان نقشروها. العملية راهي سهلة زاده كيف كيف وما تطلبش برشا علم. باهي، كملنا شوينا السلطة. لهنا كان ورينا السلطة يوم اللي شويتها، حصيل هكا مشوية، شطر بالقليه الهوائية وشطر بالكانون. هذيك عادي، راهو القشور بعد تالي تو اي تتقشر كريتو، كي تتقشر تولي ال couleur نتاعها خضر، ويديتي والله نظاف راهم. باهي، غطيها خليها غاديكا. باهي، هيا جا ورينا فيح الحوت. توا باش نحضروا فاح الحوت باش نشويوه. وان شاء الله عادو يموت. عايشك عايشك وجمعي. تو نصبوا زيت هكا، زيت زيتونه بالعين، خاطر déjà باش خرج الزيت بعد المربى، وبعد هذا الفاح. باهي، شنو ما عندنا الفاحات؟ فلفل احمر، فلفل اكحل، كركم، كمون، نصبوه هكا مع بعضهم. مثل مغرفه. نخلطوهم. شبيلي ناقص شوية زيت. زيت. زيدوا شوية زيت. شوية زيت هكا. احنا كي نشويو الحوت تو توريكم هما كيفاش نغطسوا كعبة الحوت في اللفاح وبعد تالي نشويو هكا كيفاش يشويو الصفاقسية. بسم الله. ثم اللي عم فيه عصرة قرص هذا. هذا. بنين. يجي بنين بنين قرص. باش تعمل عصرة قارص عندنا قارص. تشيشنا قاعد يغلي والبطاطا، خلينا البطاطا تصمت زاده للبريك. تو نوريكم كيفاش تعمل حشو البريك. امي مبدعة ما شاء الله. انت شاركت في ال Top Chef يا مدام؟ اي. ايه. الجائزة الأولى وقتها. في دارنا كل شيء. باهي، هذايا كلفاح وكريتو كيفاش صار لفاح. donc هذايا بعديك باش نشويو بيه الحويتات. تو تشيش رجعنا له. باهي، شنو باش نعملو يما؟ تشيشنا تو حضر، نعملو فيه فلفل اخضر ونعملو عليه رشة نعناع. اوكي، دير ما يسخنوش طبعا. ما يسخنوش. باهي. نحركو نشوفو كيفاش. هذا تقريبا قعد ساعة يطيب. اي presque. من اللي رشينا هو ساعة يطيب. اي ça va. باهي، هيك هنا نحط بنين على الاخر. هنا نحط هيك شوية الفلفل اللي بقى نتاع السلطة الخضراء. بسم الله. أوه، الفلفل يعطي goût بنين. أمي سعاد ديما ترمي الفلفل في المنى حتى في المغلي. أمي سعاد هذه المساعدة نتاعنا، المساعدة نتاعي في الخدمة، الله يفضلها إن شاء الله ويطول عمرها. باهي، باش نعملوا رشة نعناع. رشة نعناع. رشة ما تكثرش. كاو مش برشا ظهر لي. باهي، هاي حصيلو هذه تشيش سيء هكا تخلطوا شوية. هاي منها. بوك بوك. تخش عليه بالقرنيط. باهي، سايب نطفيو عليها. لا. باهي، هذه تشيش أخضر. بدينا نسكروا بالمنتوج بال article كما نقول أنا. باهي. توا باش نبداو نفوحوا الحويتات. نوريكم كيفاش نلهفوه الحوت. بسم الله وبالله. بسم الله. نفوحوا الحوت بالطريقة هذه، نغطسوا في الفلفل كما قلت لكم الساعة، ولهنا الكانون يشعل. بعد ما كملنا شوية عليه السلطة باش نحطوا عليه كعبات الحوت. نمشيو مع بعضنا نخرجوا لبرا نشوفوا باش نحطوا كعبات الحوت. هاوك الكانون نتاعنا مزهمر كيما هكايا، خرجنا لبرا لمحاله. باهي ما يحط كعبات الحوت. بسم الله الرحمن الرحيم. هاكا الكل مشي تشوى بنفس الطريقة، وهذه الريحة نموت عليها. في بالكم كنت نعمل مرمى ليامات الفايتة هكا. ركبت البارتير لدارنا، مزنا لمحل الدينة، فتعملوا طلة هكايا. هذيك كعيبة الحوت بديت تشوى، باش نزيدو كعيبات اخرين عاد معها. هذه رمينا كعبة الوالد اللي بلاش ملح، هكا ثبتها باش ما تغلطش فيها. سكرت الباب. حصيلو والشويين تعرفوا عاد. اقلب وشقلب، اقلب وشقلب حتى يحضر كعبات الحوت. خليت امي قاعدة تشوي في بقية كعبات الحوت، وانا قلت خليني نبدا نقشر السلطه، خاطر تقريبا كملنا كل شيء، مازال عندنا كان البريك. به، تقشير السلطة ساهل عاد، ما فيه حتى شيء، juste كتنحيو هذيك القشرة الكحله. فما ناس اللي تبيع تخليها القشره. به، تعرفوا شي كيفاش؟ انا القشرة تنخليها هكا على جنب لهنا. به، لهنا الطريقة نتاع السلطة هذه سهله، وال dosage تو نخلي لكم في شو اسمه، تو نخلي لكم في صندوق الوصف قديش استعملنا من كل حاجة والكيل، بعد ما نراجع الفيديو ان شاء الله ونخدموه. به، هذه سلطتنا المشويه. هكا فما ناس تحبها هكا غامقه شويه، خليو فيها هذه نتاع الشويه، واللي يحبها فاتحة وكاين حين. هيك هو كيفاش نقشروا السلطة المشويه. شوفوا معايا هنا الطماطم اللي شويناها في ال air fryer، زاد كيف كيف هكا، ها الجلدة نتاعو تتنحى. هذيكم الطمطومات، احنا سلطتنا راهو نظفوها قبل ما نشويوها، هاكا كل شيء ساهل مهل. به، هذايا هكا مريقل. عندنا لهنا الثوم نحيو له القشيرات نتاعو، هذا الثوم السيء. وريتو السلطة اللي تعملوها في القلايه الهوائية تصبر اكثر من السلطة اللي تتشوى كاملة على الكانونه، خاطر نسبه الرطوبة نتاع الطماطم تتنحى، ريتوها تقش على طماطم شيحه تولي. وتوا باش نوريكم كيفاش نفوحوا السلطة الخضراء والسلطة المشويه، كل شيء حضر والحمد لله. تو باش نفوحوا ان شاء الله. بالنسبة للسلطة الخضراء هيك اللي قطعتهم الساعة وتعلم فيكم كيفاش فوحنا، وانا تو نوريكم، مش باش نوريكم juste باش توريكم السلطة المشويه اللي كملت رحيتها. باهي، هذا راهو فلفل فقط، هذاك الفلفل الحار. باهي مي، تو نعملوا عصره قرص، راهو احنا ما نعملوش في صحفه وزيت وقارص وخلط زيت عربي، نعملوا عربي هكا، نعصروا قارص مرة كبيرة هكا. كيفاش باش تعمل انت؟ الحمد لله. نصبوا الزيت العين زيادة كيف كيف. باهي، نمد لك مغرفة كالعادة. منها زيت زيتونة. اعمل رشة صغيرة بركة. هكا دوب بلاش. كوي زيت. ملحة وخلط القرص. وشوية فلفل أسود. كحل حشيكم. حشيك السو. هذه سلطة حضرت سي. مش حاجة أخرى تحب تحطها فيها؟ مريقل. مريقل. لا لا لا، ها القطانية ما يسالش، احنا على اساس باش نحطوا القطانية ما لحقناش باش نحطوها، سي ما يسالش، خليها في وصفة أخرى. به، خاطرني والله بالحق تعبت، هي موجودة عندها، أما أنا والله تعبت. به، السلطة الخضراء مريقلة. هاكي جيت مزيانة هكاك سمحة. نحطوا الزيت هكا. هذه بالنسبة للسلطة مشوية. مشوية. والله جيت تهبلي كاع خاطر رحيت هنا. هاي مريقة، شنو عملت بالكروية؟ الله يبارك. مش ملح برشا، احنا شوية ملح بعد كنزيدو. باهي، تابلو كروية انتاج لمتنا في كوجينتنا، وكان الناس اللي خذيت احنا سلطة نفوحوها بالتابلو كروية، راهو في الولايات البقية يفوحوا بالكروية. لا تابلو كروية بن. لا تابلو كروية بن ما قلت لكم. هذه شوية كمون راهو يبننها. هاي الكمون، تعرف هذه الوقت عطاتها لي الفكرة طبيخة، رشة صغيرة كمون. هاي هكا رشة بسيطة. وقتها في الكار، احنا طالعين في الكار، طبيخة قاعدة تحكي لنا قطنا سلطة شوية نحطو فيها شوية كمون في العريس، تجي فيها بنة spéciale. أو كريت حتى رحية السلطة جيت سمحة تقول مهرسة بالكانون، حتى لونها جا سمح، ماهيش ناقصة طماطم راهي ça va. أنا فرحان بها فيه البركة. به، شنو مازلنا آخر فرد مرة نكمل نوريهم ال farce نتاع البريك. به، غطينا هذيك السلطة يما باش تقعدش عريانة. ال farce نتاع البريك اش عملت فيه؟ أيوه، بطاطا مسموطة سمطناها بملح وفلفل أكحل وكركب، وعملنا شوية معدنوس وبصل، fromage وطن. باهي، نخلطوهم بعضيمة. باش نخلطوهم بعضيمة، عظيمة بلدية كالعادة، وباش نحطوا عليهم شوية كبار، اللي يحب الكبار وكيحط شوية كبار. هذوما المكونات نتاع البريك، juste نوريكم لفين بالبريك، عادي هذايا من les bases نتاع الطبخ. باهي، هكا حضرت لنا كعيبة عظم باش نحطوها في ال farce نتاع البريك. حبيت نوريكم الحوت المشوي، جا عالمي، بسم الله. باهي، هذايا الحوت المشوي. باهي، هذيك مكعبات الحوت راهم همش محروقين على فكرة، juste هذيك محمر هكاك وبرا، ويضر لكم زاد الاضاءة ماهيش هكا كلها خاطر الدنيا سحاب، اما هاكم كعبات الحوت تشوي وجاو ما شاء الله. تو باش نوريكم طريقه تشكيل البريك. احنا نعملوا سويقر بالسويقر العاديين، ورينا يمي. وتوا نمشي نشدو شوية farce نرميوها هكا. احنا البطاطا ما نرفسوهاش برشا، ما نحبوهاش مرفوس، باش نطيبوها في ال four، ما احناش باش نقليوها. هيك quantité كبيره، كان تنقص منها شوية باش يجيك السيجارو مزيان. وانتي اه ميسالش، هز بصبعك normal، باش ناكلو احنا، شكون باش ياكلو؟ ça va هكا. توا نعملو هكا كعيبة البريك نسوروها. هاي صحيح، تولفوا كعبة البريك نتاعنا. باهي، احنا هنا باش نطيبوه في ال four على 180 درجة، باش يقعد في ال four تقريبا 20 25 دقيقة. اما احنا كنا ندهنوه بشوية زيت، او قاعدة تحطوها هذيك في البيريكس قبل ما تدخلوه لل four، دهنوه بشوية زيت باش يجي يتقرمش. او الكعيبات كيما هكايا، سيجار للسيجار، العملية سهلة. تو ان شاء الله باش نشوفوا طاولة التقديم كاملة بعد ما كملنا كل شيء. وهذه الطاولة متاعنا من بعد ما حضرت ما شاء الله. مش نعمل بكم دورة على الطاولة. هذه التشيشة اللي حضرناها مع بعضنا، هذه السلطة المشوية والسلطة الخضراء، كعيبة البريك وكعيبة الحوت. والحوت لهنا احنا راهو ديما نحبوه غامق شوية، يظهر لكم في الصور اللي هو تقول محروق، لكن راهو جانا مروب وبنين برشا. وهذه الطاولة إن شاء الله تسامحونا بالحق، إن شاء الله ما شهيناكمش. وكما قلت لكم راهو تنجموا تعملوا حاجات اقتصادية حتى بالطريقة هذه، خاطر الطرق الكل ما شاء الله هي سهلة بسيطة ناجحة بإذن الله. الوالدة اش عندك ما تعلق اليوم؟ العشاء إن شاء الله حضر، وإن شاء الله ينال رضاكم ويعجبكم، وشيء طيب للناس الكل. إن شاء الله نتلاقاو في فيديو آخر. إن شاء الله في فيديو آخر. السلام عليكم وشهية طيبة للجميع. وكالعادة اللي زورنا أول مرة ما ينساش باش يخلي abonné ويفعل الجرس باش يوصلوه les notifications. تنساوش تعملوا partage للفيديوهات هذه وتعملوا برشا تعليق مزيانة. السلام عليكم.